شنو هاي الشهادة كلها محمرة؟ ما تقول لي هذا صار نصرف عليك. شوف اشتغل عمال النوب احسن لك، امشي يلا يلا البيت. اوف اوف، يا الله يا الله. ابوي الله يساعدك. هلا ابوي. شلونك؟ قواك الله. شلون صحتك؟ بعد قلبي، شلونك؟ زين؟ اليوم انا جبت النتائج. اي ابوي، بشر. إي، هناك. ناجح ابوي؟ اي والله. الحمد لله واشكر رب. إي. كان خلنا نبشر ابوي، خليه يطلع. عافية ابوي عافيه. اخوك محمد؟ اخوي محمد بابا قال باكر، سالته قال باكر تنزل. يعني باكر وجه النتائج محمد؟ حبت يا الله وينجح. قل لك ابوي انا راح اروح انا وخايط الفلوس لمحمد، يدير باله على نفسه، انا بعد شوي بالليل اجي. ها محمد. اخوي. كض هاي ابوي من ساعة وداك ال 25 وقال لي قل لي شو اخبار النتائج؟ شنو انت سويت شنو هنا اليوم باكر؟ اخوي بعدني بعد شوي استلم. اي حقك حقك بعد شوي تستلم هنا، اذا 24 ساعة كاظل برا تراسل.